اهلا وسهلا فيكم بوصفة جديدة من مطبخ زينة. اليوم اخترت لكم وصفة كتير لذيذة بس كتير سهلة، وهي مانا أكلة أساسية، يعني هي أكلة سايد ديش، يعني نحن بنقول له مزوات أو مقبلات محبوبة لدى الأطفال والكبار والصبايا والشباب والكل. خلينا نشوف شو هي. للبطاطا الحارة بيلزمنا شغلات كتير سهلة وقليلة. واحدة من هاي الشغلات اللي هي الأساسية اللي هي البطاطا. رح أقطع البطاطا بهذا الشكل أصابع. بيلزمني كمان ملح، رشة ملح، رشة كزبرة، رشة فليفلة أنا بحطها حارة. أنا عملت كمان حطيت بودرة ماجي بس اللي هي تبعت الخضار حسنا، ورشة بهار أو 7 بهارات أو بهار أسود. بدي كمان نص كاسة زيت مازولا، ملعقة زبدة، والزبدة هو اختياري بس أنا بحبها أكتر بالزبدة، بتعطيها كتير جوسي، القوام تبعها بيكون أطيب وأزكى. بدنا كمان سنين توم مهروسين ورشة بقدونس. أول شي بنعمله إنه بنقطع البطاطا. طبعا أنا مقطع البطاطا جاهزة هون عندي، بس رح فرجيكم كمان للصبايا اللي بيحبوا يشوفوا أكتر كيف طريقة التقطيع. ما بدي إياها كتير سميكة ولا بدي إياها كتير رقيقة، يعني بدي إياها متوسطة. وعلى فكرة أنا عم بعملها بقشرة، أنا خاستها ونشفتها وبدي إياها بالقشرة تبعها. هاي النوع البطاطا قشرة رقيقة. رح كملهم كلهم لحتى تخلص الكمية اللي عندي، اللي أنا أساسا اوريدي محضرتها، اللي هي هاي. رح أحط البطاطات هون، رح أحط عليهم رشة كزبرة، رشة ملح، ورشة فليفلة، وانا قلت لكم نقيتها حارة. وهي الباودر فيكم تختاروها اي نوع ماركة معينة، اي ماركة انتم تحبوها متواجدة عندكم بالمطبخ او بالبيت. بدي معلقة الزبدة والزيت النباتي، وراح كمان اعصر لهم سنين توم. هلا رح خلطهم كلهم مع بعضهم. حتى كلهم يجيهم البهارات او يعني يصلون البهارات والزيت والزبدة. الزبدة لازم تكون اطرى من هيك، معلش انا ما لازم تكون بحرارة الغرفة، بس هلا رح تذوب اجباري على الفرن على الحرارة. شوفوا طلع عندي قطعة كبيرة، رح اقطعها. هاي بالعادة البطاطا بيقلوها قلي وبعدين بيضيفوا عليها البهارات والسبايسز. أنا اليوم اخترت أعملها بالفرن لأنه صحية أكتر، ويعني بتغب أقل زيت. بصراحة بتغنيكم عن ريحة القلي وعن هاي العملية الصعبة بالمطبخ، وخاصة اللي عم يكتبون بيوتهم بأوروبا عم تكون المطابخ صغيرة، فعملية القلي عم تكون كتير صعبة. لهيك أنا اخترت لكم إنه نحن نعملها بالفرن، واللي هي كتير سهل. انه صينية الفرن اللي هي هيك رح اقرب لكم اياها اكتر، مع ورقة اللي هي صينية الفرن مع ورقة الخبز اللي بتمنع التصاق الخضار او البطاطا هاي اللي نحن حطيناها بقلب الصينية. رح احط عليها بالاخير رشة بقدونس بهاي الطريقة، وراح احطها بالفرن وبدي اخليه على درجة حرارة 200 شغلة تقريبا نص ساعة. بس لازم اكون انا مغلفتها من فوق، يعني رح اغلفها بالالمنيوم من فوق حتى حافظ عليها انه ما تحترق وبنفس الوقت تستوي. هلا صارت البطاطا الحارة عنا جاهزة، وما بتتخيلوا قديش الريحة الطيبة طالعة وقديش هي كرانشي، بس بنفس الوقت من جوا كتير سوفت. رح فرجيكم طريقة حلوة للتقديم. طبعا انتو فيكم تختاروا اي ست بتحبوا تعملوه لحتى تقدموا عليه. انا اخترتهم شوي اللي اخدين لون اكتر. كمية لشخص واحد مع شوية بقدونسات طيبين، وهيك صارت
أكلتنا جاهزة. هي كتير شغلة طيبة إنه تنحط جنب الأكلات. ممكن تكون فجوج، ممكن تكون شاورما، ممكن أنتم بتختاروا كيف بتحبوا، أو حتى نوع من أنواع السناك يعني للأطفال أو حتى للكبار. المساء أو العصر يعني واحد ممكن يكون ما كتير جوعان بس جاي على باله ياكل شغلة خفيفة، فهي شغلة بتنعمل كتير بسرعة وكتير بسهولة. فيكن طبعا تختاروا الصوص اللي جنبها انتم مثل ما بتحبوا، هي اوريدي لها كتير نكهات وبهارات، بس انا حطيت جنبها المايونيز. فيكن تحطوا كاتشب، فيكن تحطوا صوص حاد، هذا الشي بيرجع لألكم، بيرجع لذوقكم. وإن شاء الله تكونوا حبيتوا هالوصفة السهلة كتير. اكتبوا لي آراءكم بالتعليقات. اللي بحب الفيديوهات اللي عم بعملها يا ريت تعملوا لي سبسكرايب وتشيروا الفيديوهات قد ما فيكم لتدعموني ولحتى أكون دائما عم بعمل فيديوهات أكتر وبقدم لكم وصفات أحلى وأطيب. بلقاكم بفيديوهات جديدة من مطبخ زينة، وباي باي.